السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة كروشيه يوتيوب مع سهام البنهاوي. النهاردة هنعمل بوليرو نسائي سهل وبسيط. البوليرو اللي احنا هنعمله النهاردة سهل جدا وبسيط، وغرزته سهلة وبسيطة وهنتعلمها بكل سهولة. المقاس اللي احنا هنعمله النهاردة هو مقاس ميديوم ويلبس لارج. الأدوات اللي احنا استخدمناها: استخدمت خيط إليزا كوتون جولد، استخدمت 3 شلات. عندي هنا بيقترح عليا ان انا اشتغل من ابرة رقم 2 ل4، فانا اشتغلت بابرة رقم 2.5. عندي هنا درجة اللون 203. عندي هنا الشلة 100 جرام 330 متر. وده شكل البلورو بتاعنا. غرزته جميلة جدا. عندي هنا غرزة العمود بلفتين وغرزة الكلاستر زي ما احنا شايفين كده، غرزة العمود بلفتين وغرزة الكلاستر. ده شكل الغرزة بتاعتنا. واللي اول مره تشوف اعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الاحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد، ونتابع مع بعض الخطوات. اول حاجه هنبتدي نعمل الغرزه بتاعتنا، والغرزه بتاعتنا من مضاعفات العدد 30. فهنبتدي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اكمل وارجع لكم. فانا دلوقتي عملت السلاسل بتاعت القطعه الاولى. احنا المفروض نعمل قطعتين اماميتين، فانا كده عملت 60 سلسلة للقطعة الاولى. بعد كده بنزود سلسلتين 1 2، يبقى من مضاعفات العدد 30 زائد 2، تعملي 30 في 30، وبعدين في نهاية السطر بتزودي غرزتين. بعد كده سلسلة ارتفاع. هاجي هنا في الغرزة رقم 62 واشتغل غرزة حشو. بعد كده سلسلتين واسيب غرزة التانية، وفي التالتة هشتغل غرزة حشو. بعد كده 1 2 3 4 واسيب غرزة التانية التالتة الرابعة، وفي الخامسة غرزة حشو. 1 2 3 4 واسيب غرزة التانية التالتة الرابعة، وفي الخامسة غرزة حشو بالشكل ده، واكرر. هرتفع 1 2 3 4 واسيب غرزة التانية التالتة الرابعة، وفي الخامسة غرزة حشو. 1 2 3 4 واسيب غرزة التانية التالتة الرابعة، وفي الخامسة غرزة حشو لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر، هرتفع سلسلتين واسيب غرزة التانية والتالتة لآخر غرزة غرزة حشو، يبقى بداية السطر زي نهايته. انا كده اصبح عندي ادي فراغ التاني التالت الرابع الخامس السادس السابع الثامن التاسع العاشر ال11 من الفراغات الكبيرة، وعندي نص فراغ في نهاية السطر ونص فراغ في بداية السطر. السطر اللي بعد كده هرتفع 1 2 3 4 بمثابة عمود بلفتين زي ما احنا شايفين كده في اول سطر. 1 2 3 4 4 سلاسل بمثابة عمود بلفتين. بعد كده هنلف الشغل ونشتغل 1 2 لفتين على الإبرة، وندخل في غرزة الحشو ونشتغل غرزة كلاستر. هنخرج من حلقتين في حلقتين ومش هنكملهم للآخر. بعد كده عمود بلفتين في نفس المكان، هنخرج من حلقتين في حلقتين وبرضو مش هنكمل للآخر. هناخد عمود بلفتين وفي نفس المكان نشتغل، هنخرج من حلقتين في حلقتين. هيبقى عندي زي ما احنا شايفين كده 4 حلقات على الإبرة هاخدهم في حلقة واحدة. وهرتفع 1 2 3 4
واخد عمود بلفتين في نفس المكان، غرزة الحشو. هخرج من حلقتين في حلقتين. الغرزة التانية هخرج من حلقتين في حلقتين، مش بنكمل العمود بلفتين للنهاية، هناخد برضو عمود بلفتين. كده عملنا غرزة كلاستر. انا كده اصبح عندي 4 حلقات على الابرة. هشتغل عمود بلفتين واجي هنا في غرزة الحشو واخرج من حلقتين في حلقتين، هيبقى عندي 5 حلقات على الابرة. 1 2 3 4 5، اخدهم كلهم في حلقة واحدة زي ما احنا شايفين كده. الجزء ده كده اللي هي غرزة الكلاستر مع غرزة العمود بلفتين، فالجزء ده مع بعض. بعد كده 1 2 3 4، واخد عمود بلفتين في نفس المكان اللي احنا اشتغلنا فيه العمود بلفتين. اخرج من حلقتين في حلقتين، ومش هقفل العمود بلفتين، هاخد كمان عمود بلفتين واروح على غرزة الحشو واخرج من حلقتين في حلقتين، يبقى عندي 3 حلقات على الابرة اخدهم في حلقة واحدة. ده الجزء ده اللي هي عمود بلفتين مع عمود بلفتين، وعندي هنا ال4 سلاسل. بعد كده 1 2 3 4، واخد عمود بلفتين في نفس المكان اللي احنا اشتغلنا فيه عمود بلفتين. اخرج من حلقتين في حلقتين، وهيبقى عندي حلقتين على الابره. اخد عمود بلفتين واروح على غرزة الحشو اللي بعد كده واخد عمود بلفتين، هيبقى عندي 3 حلقات على الابره اخدهم في حلقة واحدة. كمان مرة 1 2 3 4، هاخد عمود بلفتين في غرزة الحشو، اخرج من حلقتين في حلقتين، هيبقى عندي حلقتين على الابره، واخد عمود بلفتين واروح على غرزة الحشو اللي بعد كده واخرج من حلقتين في حلقتين، هيبقى عندي 3 حلقات على الابرة اخدهم في حلقة واحدة. هيبقى عندي كام فراغ؟ ادي 1 2 3، 1 2 3، فاضل الفراغ الرابع. هرتفع 1 2 3 4، هاخد عمود بلفتين وادخل في نفس غرزة الحشو واخرج من حلقتين في حلقتين، يبقى كده عندي ال4 فراغات. ادي فراغ، التاني، التالت، الرابع. 1 2 3 4. بعد كده هشتغل غرزة كلاستر، عمود بلفتين في غرزة الحشو اللي بعد كده، 3 حلقات على الابرة. اخد العمود اللي بعده، يبقى عندي 4 حلقات على الابرة. اخد العمود التالت، اخرج من حلقتين في حلقتين، يبقى عندي 1 2 3 4 5. اخرج من ده كله بالشكل ده وارتفع 1 2 3 4. دي غرزة الكلاستر اللي احنا خدناها مع العمود بلفتين. بعد كده هنشتغل 4 سلاسل ونشتغل غرزة الكلاستر. هنشتغل هنا غرزتين مع بعض، غرزتين كلاستر. هاخد عمود بلفتين واشتغل في نفس المكان، اخرج من حلقتين في حلقتين. طبعا مش بنكمل العمود بلفتين للاخر. العمود التاني، العمود التالت، هيبقى عندي 4 حلقات على الابرة. هاخد غرزة الكلاستر اللي بعد كده في غرزة الحشو اللي بعديها، اخرج من حلقتين في حلقتين. العمود التاني، اخرج من حلقتين في حلقتين. العمود التالت، اخرج من حلقتين في حلقتين. هيبقى عندي كام حلقة على الابرة؟ 1 2 3 4 5 6 7، واخرج من ده كله بالشكل ده وارتفع 1 2 3 4. هاخد غرزة كلاستر في نفس المكان، عمود بلفتين، التاني، التالت، بالشكل ده. هيبقى عندي 1 2 3 4. عندي في غرزة الحشو اللي بعد كده هاخد فيها عمود بلفتين، اخرج من حلقتين في حلقتين. هيبقى عندي كام حلقة على ابرة؟ 1 2 3 4 5. اخرج من ده كله بالشكل ده وارتفع 1 2 3 4 بالشكل ده.
بعد كده هشتغل عمود بلفتين لنهاية السطر في نفس المكان، عمود بلفتين. طبعا مش بنكمل للآخر، عمود بلفتين في الغرزة اللي بعد كده. يبقى عندي 3 حلقات على الإبرة، أخدهم في حلقة واحدة. 1 2 3 4. اخد عمود بلفتين في نفس المكان اللي احنا اشتغلنا فيه آخر عمود بلفتين. هيبقى عندي حلقتين، اخد عمود بلفتين في الغرزة اللي بعد كده اللي هي غرزة الحشو. هيبقى عندي 3 حلقات على الإبرة، أخدهم في حلقة واحدة. كده أصبح عندي كام فراغ؟ أدي 1 2. هرتفع 1 2 3 4 واشتغل عمود بلفتين. طبعا مش بتكملوا للنهاية، عمود بلفتين في غرزة الحشو اللي بعدها. يبقى عندي 3 حلقات على الإبرة، أخدهم في حلقة واحدة. 1 2 3 4. هاخد عمود بلفتين في نفس غرزة الحشو. يبقى عندي كده كام فراغ؟ 1 2 3 4. هعمل غرزة الكلاستر. طبعا مش بنشتغل العمود بلفتين للنهاية. هاخد عمود بلفتين في غرزة الحشو اللي قبل الأخيرة، هشتغل فيها غرزة كلاستر. هخرج من حلقتين في حلقتين. التانية هخرج من حلقتين في حلقتين. التالتة هخرج من حلقتين في حلقتين. هيبقى عندي 1 2 3 4 5، اخدهم في حلقة واحدة وارتفع 1 2 3 4 في نفس المكان، غرزة كلاستر. 1 2 1 2 1 2. هيبقى عندي 4 حلقات على الإبرة. هاخد عمود بلفتين، وعندي هنا آخر غرزة حشو هشتغل آخر عمود بلفتين. هخرج من حلقتين في حلقتين واخرج من ده كله بالشكل ده، وارتفع 1 2 3 4 بمثابة عمود بلفتين. احنا كده ابتدينا السطر اللي بعده زي ما احنا شايفين كده. يبقى زي ما ابتدينا نهينا نفس الخطوات، وبين غرزة الكلاستر اللي هي نص زهرة نص زهرة، وعندي هنا نص الزهرة التاني، عندي 4 فراغات. 1 2 3 4. وما بين نص الزهرة التاني ونص الزهرة الأخير عندي 1 2 3 4. 4 فراغات بالشكل ده. طيب احنا اشتغلنا 4 سلاسل بمثابة عمود بلفتين. بعد كده بنشتغل سلسلتين مسافة، سلسلتين، وبنشتغل عمود بلفتين في نفس المكان. اخرج من حلقتين في حلقتين. هيبقى عندي حلقتين على الإبرة، اخد عمود بلفتين عندي هنا فوق غرزة الكلاستر. اخرج من حلقتين في حلقتين بالشكل ده، واخرج من ده كله وارتفع 1 2 3 4 واخد عمود بلفتين واشتغل غرزة كلاستر. اخرج من حلقتين في حلقتين. العمود التاني، اخرج من حلقتين في حلقتين. العمود التالت، اخرج من حلقتين في حلقتين. هيبقى عندي 4 حلقات على الإبرة. هشتغل عمود بلفتين فوق غرزة العمود بلفتين. اخرج من حلقتين في حلقتين. هيبقى عندي حلقة التانية التالتة الرابعة الخامسة. اخرج من ده كله وارتفع 1 2 3 4 بالشكل ده. عندي هنا غرزة الكلاستر ماشية في الاتجاه ده، فانا اشتغلت السطر التاني. عندي هنا غرزة كلاستر فوقيها غرزة كلاستر زي ما احنا شايفين كده. في السطر ده هيبقى عندي ما بين غرزة الكلاستر اللي هنا واللي هنا عندي 3 فراغات. 1 2 3. عمود بلفتين في نفس المكان. العمود التاني،
يبقى عندي 3 حلقات على الإبرة أخدهم في حلقة واحدة. هرتفع 1 2 3 4. هشتغل عمود بلفتين في نفس المكان، واروح على الغرزة اللي بعد كده واشتغل عمود بلفتين، اخرج من حلقتين في حلقتين، يبقى عندي 3 حلقات على الإبرة اخدهم في حلقة واحدة، وارتفع 1 2 3 4، واشتغل عمود بلفتين في نفس المكان، اخرج من حلقتين في حلقتين. انا عندي هنا غرزة الكلاستر زي ما احنا شايفين كده، فوقيها غرزة كلاستر. عندي هنا عمود بلفتين اللي احنا اشتغلناه ده، قصاده على طول غرزة كلاستر. انا عندي هنا حلقتين على الإبرة، اشتغل غرزة كلاستر فوق غرزة الكلاستر بزاوية، هخرج من حلقتين في حلقتين، العمود التاني، حلقتين في حلقتين، العمود التالت، حلقتين في حلقتين، هيبقى عندي حلقة التانية التالتة الرابعة الخامسة، هاخدهم في حلقة واحدة. ما بين الكلاستر اللي هنا والكلاستر اللي هنا 1 2 3، 3 فراغات. هرتفع 1 2 3 4، واشتغل عمود بلفتين في نفس المكان، هروح للغرزة اللي بعد كده واشتغل عمود بلفتين، يبقى عندي 3 حلقات على الإبرة اخدهم في حلقة واحدة. هرتفع 1 2 3 4، واخد عمود بلفتين في نفس المكان، هخرج من حلقتين في حلقتين، هروح على الغرزة اللي بعد كده واشتغل عمود بلفتين، واخرج من ده كله، وارتفع 1 2 3 4، هشتغل غرزة كلاستر، اخرج من حلقتين في حلقتين، العمود التاني، العمود التالت، بعد كده اخد عمود بلفتين، يبقى عندي حلقة التانية التالتة الرابعة الخامسة اخدهم في حلقة واحدة بالشكل ده. ارتفع 1 2 3 4، في نفس المكان هاخد عمود بلفتين، العمود اللي بعده، واخرج من حلقتين في حلقتين، هيبقى عندي 3 حلقات على الإبرة اخدهم في حلقة واحدة. 1 2 3 4، في نفس المكان عمود بلفتين، الغرزة اللي بعدها عمود بلفتين، اخدهم في حلقة واحدة. هرتفع 1 2 3 4، عمود بلفتين، مش هكمله واروح هاخد غرزة الكلاستر، العمود التاني، العمود التالت، يبقى عندي 5 حلقات على الإبرة هاخدهم في حلقة واحدة، وارتفع 1 2 3 4، واشتغل عمود بلفتين في نفس المكان، واروح على اخر غرزة واشتغل عمود بلفتين، هيبقى عندي 3 حلقات على الإبرة اخدهم في حلقة واحدة. بعد كده سلسلتين واخد عمود بلفتين في اخر غرزة، في اخر غرزة في نفس المكان، هخرج من حلقتين في حلقتين، واخرج من ده كله. نفس الكلام بداية السطر زي نهايته. احنا ابتدينا ب4 سلاسل بمثابة عمود بلفتين وسلسلتين مسافة، ونهينا بسلسلتين وعمود بلفتين. الخطوة اللي بعد كده هرتفع 1 2 3 4، والف الشغل واخد عمود بلفتين فوق العمود بلفتين، هخرج من حلقتين في حلقتين في حلقتين. بعد كده 1 2 3 4، هدخل في نفس المكان واخرج من حلقتين في حلقتين، وفوق غرزة الكلاستر هخرج من حلقتين، هشتغل عمود بلفتين،
هخرج من حلقتين في حلقتين، هيبقى عندي 3 حلقات اخدهم في حلقة واحدة. ارتفع 1 2 3 4. زي ما احنا شايفين كده غرزة الكلاستر ماشية في الاتجاه ده، فانا هشتغل غرزة كلاستر. اخرج من حلقتين في حلقتين، التاني، التالت، بعد كده غرزة عمود بلفتين في الغرزة اللي بعديها. هخرج من حلقتين في حلقتين واخدهم كلهم في حلقة واحدة، وارتفع 1 2 3 4 واشتغل عمود بلفتين، التاني، واخدهم في حلقة واحدة بالشكل ده. ارتفع 1 2 3 4. في نفس المكان هشتغل عمود بلفتين، بعد كده هشتغل غرزة الكلاستر، عمود بلفتين، التاني، التالت، واخدهم في حلقة واحدة، وارتفع 1 2 3 4 عمود بلفتين في نفس المكان. الغرزة اللي بعد كده عمود بلفتين، 1 2 3 4 عمود بلفتين في نفس المكان. الغرزة اللي بعد كده عمود بلفتين واخدهم في حلقة واحدة، وارتفع 1 2 3 4 في نفس المكان عمود بلفتين، وفوق غرزة الكلاستر عمود بلفتين واخدهم في حلقة واحدة، وارتفع 1 2 3 4 واشتغل غرزة كلاستر. اخرج من حلقتين في حلقتين، العمود التاني، العمود التالت، واشتغل عمود بلفتين في الغرزة اللي بعدها، واخدهم في حلقة واحدة، وارتفع 1 2 3 4 اشتغل عمود بلفتين في نفس المكان، واروح على الغرزة اللي بعدها واشتغل عمود بلفتين واخدهم في حلقة واحدة، وارتفع 1 2 3 4 واشتغل عمود بلفتين في نفس المكان، وهشتغل غرزة الكلاستر فوق غرزة الكلاستر، عمود بلفتين، التاني، التالت، واخدهم في حلقة واحدة، وارتفع 1 2 3 4 في نفس المكان غرزة عمود بلفتين، واروح على الغرزة اللي بعدها عمود بلفتين واخدهم في حلقة واحدة، وارتفع 1 2 3 4 وفي نفس المكان عمود بلفتين. هيبقى عندي حلقتين على الإبرة، اخد عمود بلفتين، هسيب غرزة التانية، وعندي هنا التالتة في الاتجاه ده، وفي الرابعة في الاتجاه ده، اللي هي رابع سلسلة، 1 2 3 4. هخرج من حلقتين في حلقتين، هيبقى عندي 3 حلقات على الإبرة اخدهم في حلقة واحدة بالشكل ده، وارتفع 1 2 3 4 وسلسلتين مسافة والف الشغل. واخد عمود بلفتين في نفس المكان، يبقى عندي حلقتين على الإبرة، اروح في الغرزة اللي بعدها واشتغل عمود بلفتين، يبقى عندي 3 حلقات على الإبرة اخدهم في حلقة واحدة بالشكل ده. هرتفع 1 2 3 4 في نفس المكان عمود بلفتين. طبعا مش بنخلص
العمود بلفتين للنهاية، بيبقى عندي حلقتين على الإبرة. اروح للغرزة اللي بعدها فوق غرزة الكلاستر واشتغل عمود بلفتين. ارتفع 1 2 3 4، هشتغل غرزة كلاستر فوق غرزة الكلاستر، عمود التاني التالت. عندي هنا فوق غرزة العمود بلفتين هشتغل غرزة كلاستر، هخرج من حلقتين في حلقتين، العمود التاني العمود التالت، يبقى عندي حلقة التانية التالتة الرابعة الخامسة الستة السبعة، اخدهم في حلقة واحدة. هرتفع 1 2 3 4، في نفس المكان غرزة كلاستر، عمود بلفتين التاني التالت، واروح فوق غرزة الكلاستر اللي بعدها واشتغل كلاستر، عمود بلفتين التاني التالت، يبقى عندي حلقة التانية التالتة الرابعة الخامسة الستة السبعة، اخدهم في حلقة واحدة بالشكل ده زي الخطوات اللي هنا. احنا هنا كده بنبدل. هرتفع 1 2 3 4 واشتغل عمود بلفتين، الغرزة اللي بعدها يبقى عندي 3 حلقات اخدهم في حلقة واحدة، 1 2 3 4 عمود بلفتين، الغرزة اللي بعدها واخدهم في حلقة واحدة، 1 2 3 4 عمود بلفتين، الغرزة اللي بعدها 3 حلقات في حلقة واحدة، 1 2 3 4 عمود بلفتين، الغرزة اللي بعدها واخدهم في حلقة واحدة. اصبح عندي فراغ التاني التالت الرابع الخامس، اللي احنا هنعمله ده الفراغ الخامس. 1 2 3 4 هشتغل غرزة كلاستر، عمود بلفتين التاني التالت، واروح للغرزة اللي بعدها واشتغل غرزة كلاستر، عمود التاني التالت، واخدهم في حلقة واحدة وارتفع 1 2 3 4 واشتغل كلاستر في نفس المكان. وفوق الكلاستر هشتغل كلاستر، عمود بلفتين التاني التالت، واخدهم في حلقة واحدة وارتفع 1 2 3 4 كده 4 سلاسل، 1 2 3 4 عمود بلفتين في نفس المكان، واروح في الغرزة اللي بعدها عمود بلفتين واخدهم في حلقة واحدة، 1 2 3 4 عمود بلفتين، الغرزة اللي بعدها واخدهم في حلقة واحدة وسلسلتين واشتغل عمود بلفتين في نفس المكان، اخرج من حلقتين في حلقتين في حلقتين بالشكل ده. يبقى عندي هنا غرز الكلاستر، بدأنا ان احنا نعمل مثلث بالشكل ده، مثلث مقفول، وعندي هنا مثلث مفتوح.
مثلث مقفول. السطر اللي بعد كده هرتفع 1 2 3 4 والف الشغل واشتغل عمود بلفتين فوق الغرزة اللي بعديها. هخرج من حلقتين في حلقتين في حلقتين. هرتفع 1 2 3 4 في نفس المكان هشتغل غرزة عمود بلفتين. طبعا مش بنكمل للنهاية، في الغرزة اللي بعدها عمود بلفتين وهاخدهم في حلقة واحدة. هرتفع 1 2 3 4 في نفس المكان عمود بلفتين. عندي هنا فوق غرزتين الكلاستر هشتغل 2 كلاستر. هشتغل اول غرزة كلاستر، اول عمود بلفتين، التاني، التالت. عندي حلقة التانية التالتة الرابعة الخامسة، هاخدهم في حلقة واحدة وارتفع 1 2 3 4 في نفس المكان غرزة كلاستر. عمود بلفتين، التاني، التالت، واروح للغرزة اللي بعدها واشتغل غرزة كلاستر. عمود بلفتين، التاني، التالت، واخدهم في حلقة واحدة وارتفع 1 2 3 4 في نفس المكان غرزة كلاستر. عمود بلفتين، التاني، التالت، واروح على الغرزة اللي بعدها واشتغل عمود بلفتين. اخرج من حلقتين في حلقتين، هيبقى عندي حلقة التانية التالتة الرابعة الخامسة، خدهم في حلقة واحدة بالشكل ده. ارتفع 1 2 3 4 عمود بلفتين في نفس المكان. الغرزة اللي بعدها عمود بلفتين. واحد اتنين تلاتة أربعة عمود بلفتين في نفس المكان. الغرزة اللي بعدها عمود بلفتين. واحد اتنين تلاتة أربعة عمود بلفتين في نفس المكان. الغرزة اللي بعدها عمود بلفتين. ارتفع 1 2 3 4 عمود بلفتين في نفس المكان. عندي هنا هشتغل نفس الخطوات اللي احنا اشتغلناها في الغرزة دي اللي هي غرزة الزهرة او غرزة الكلاستر. بعد ما اشتغلت الزهرة بتاعتي اللي هي عبارة عن وردتين جنب بعض، بعد كده 1 2 3 4 هشتغل عمود بلفتين في نفس المكان. عمود بلفتين في الغرزة اللي بعدها واخدهم في حلقة واحدة. 1 2 3 4 عمود بلفتين في نفس المكان. بعد كده عمود بلفتين في نهاية السطر. هسيب غرزة التانية وفي التالتة زي ما احنا شايفين كده، بسيب غرزة التانية التالتة وادخل في الرابعة من تحت في الغرزة الرابعة. اخرج بعد كده هخرج من حلقتين في حلقتين. عندي 3 حلقات على ابرة اخدهم في حلقة واحدة بالشكل ده. احنا كده وصلنا للسطر رقم 5. انا عندي هنا السطر الاول التاني التالت الرابع الخامس. دي الزهرة اللي انا بقول لكم عليها، شكل الوردة. بعد السطر الخامس عندي هنا السطر السادس والسابع والثامن. زي ما احنا شايفين كده المثلث عندي من بعد الوردة ببتدي ان انا المثلث هنا بيتفتح والمثلث هنا بيتقفل. هيبقى عندي العكس، انا عندي هنا المثلث هنا كان مقفول وهنا كان مفتوح،
فالمرحلة الجاية هيبقى الجزء ده هو اللي مفتوح، مثلث مفتوح، وعندي هنا الجزء مقفول، هيبقى عندي الشكل عامل زي السمبوكسة. ده الشكل النهائي للغرزة، يبقى عامل شكل السمبوكسة. يبقى انا عندي السطر الاول والتاني والتالت والرابع والخامس والسادس والسابع والثامن. بعد كده بنرجع نشتغل السطر الاول من جديد، الاول التاني التالت الرابع الخامس السادس السابع الثامن، وهكذا. السطر بعد كده السطر السادس هرتفع 1 2 3 4 5 6، واجي هنا في نفس المكان واشتغل عمود بلفتين، اروح للفراغ اللي بعده واشتغل عمود بلفتين. طبعا مش بنكمل للنهاية، واخدهم في حلقة واحدة وارتفع 1 2 3 4 في نفس المكان عمود بلفتين، هشتغل غرزة كلاستر، عمود بلفتين، التاني، التالت. يبقى عندي 5 حلقات اخدهم في حلقة واحدة، وارتفع 1 2 3 4، هشتغل عمود بلفتين، بعد كده عمود بلفتين، واخدهم في حلقة واحدة، 1 2 3 4، اشتغل عمود بلفتين، الغرزة اللي بعد كده عمود بلفتين، واخدهم في حلقة واحدة، ارتفع 1 2 3 4، هشتغل غرزة كلاستر، عمود بلفتين، التاني، التالت، واروح اخد غرزة عمود بلفتين، واخدهم في حلقة واحدة بالشكل ده. ارتفع 1 2 3 4، عمود بلفتين، عمود بلفتين، 1 2 3 4، عمود بلفتين، عمود بلفتين، واخدهم في حلقة واحدة، 1 2 3 4، عمود بلفتين، الغرزة اللي بعد كده كلاستر، عمود بلفتين، التاني، التالت، واخدهم في حلقة واحدة، 1 2 3 4، عمود بلفتين في نفس المكان، الغرزة اللي بعدها عمود بلفتين، واخدهم في حلقة واحدة، 1 2 3 4، عمود بلفتين، التاني، واخدهم في حلقة واحدة زي ما احنا شايفين كده. فتحنا في جزء وقفلنا في جزء، 1 2 3 4، عمود بلفتين، التاني في نفس المكان عشان نشتغل غرزة كلاستر، التالت، بعد كده ناخد عمود بلفتين في الغرزة اللي بعديها، واخدهم في حلقة واحدة، وارتفع 1 2 3 4، واشتغل عمود بلفتين، الغرزة اللي بعدها عمود بلفتين، واخد سلسلتين واشتغل عمود بلفتين في نفس المكان، اخرج من حلقتين في حلقتين في حلقتين زي ما احنا شايفين كده. بعد كده هرتفع 1 2 3 4، والف الشغل واشتغل عمود بلفتين فوق العمود بلفتين، ارتفع 1 2 3 4،
في نفس المكان عمود بلفتين، واروح فوق غرزة الكلاستر واشتغل غرزة كلاستر، عمود بلفتين، التاني، التالت، واخدهم في حلقة واحدة. بعد كده 1 2 3 4 واشتغل عمود بلفتين في نفس المكان، اخرج من حلقتين في حلقتين واشتغل عمود بلفتين، 1 2 3 4 عمود بلفتين في نفس المكان، واروح الغرزة اللي بعدها عمود بلفتين، 1 2 3 4 عمود بلفتين في نفس المكان، بعد كده عمود بلفتين، وارتفاع 1 2 3 4 غرزة كلاستر، عمود بلفتين، 1 2 3 4 عمود بلفتين، عمود بلفتين، 1 2 3 4 عمود بلفتين، غرزة كلاستر. بالشكل ده، وكرر لنهاية السطر. يبقى عندي هنا ما بين غرزة الكلاستر اللي هنا واللي هنا عندي فراغ، التاني التالت الرابع، بعد كده فراغين، بعد كده 4 فراغات، 1 2 3 4، بعد كده 1 2 3 4 عمود بلفتين، واسيب غرزة تانية، وعندي هنا في الغرزة التالتة هشتغل عمود بلفتين، اخدهم في حلقة واحدة بالشكل ده. السطر اللي بعد كده هرتفع 1 2 3 4. بعد ما اشتغلت 4 سلاسل هشتغل سلسلتين مسافة واشتغل غرزة كلاستر في نفس المكان، اشتغل عمود بلفتين، التاني، التالت، وفوق غرزة الكلاستر هشتغل غرزة كلاستر، عمود بلفتين، التاني، التالت، واخدهم في حلقة واحدة، وارتفع 1 2 3 4. بعد كده عمود بلفتين، غرزة اللي بعدها عمود بلفتين، واخدهم في حلقة واحدة بالشكل ده. ده كده السطر رقم 8. واحد اتنين تلاتة أربعة، عمود بلفتين، عمود بلفتين، 1 2 3 4، 4 سلاسل، عمود بلفتين، عمود بلفتين، 1 2 3 4، عمود بلفتين، عمود بلفتين، واخدهم في حلقة واحدة، 1 2 3 4. هنشتغل غرزة كلاستر. عندي هنا ما بين غرزة الكلاستر اللي هنا وغرزة الكلاستر اللي هنا في غرزة عمود بلفتين، غرزتين مع بعض، هنشتغل غرزة كلاستر. واخدهم في حلقة واحدة، وارتفع 1 2 3 4، غرزة كلاستر في نفس المكان.
وغرزة الكلاستر اللي بعدها هنشتغل غرزة كلاستر. كده اصبح عندي حلقة التانية التالتة الرابعة الخامسة الستة السبعة، خدهم في حلقة واحدة وارتفع 1 2 3 4 واشتغل عمود بلفتين، التاني واخدهم في حلقة واحدة بالشكل ده، واشتغل نفس الخطوات بعد غرزتين الكلاستر اللي احنا اشتغلناهم. بعد كده هنشتغل غرزتين كلاستر، بعد كده فراغات، بعد كده غرزتين كلاستر. ده لو انت هتعملي اكتر من 60 غرزة. وصلت لنهاية السطر. عندي هنا ما بين غرزة الكلاستر اللي هنا واللي هنا عندي 5 فراغات، 1 2 3 4 5. نفس الحكاية هنا ما بين غرزتين الكلاستر اللي موجودين هنا وغرزتين المجوز اللي موجودين هنا عندي 5 فراغات، 1 2 3 4 5. انا كده اشتغلت اخر غرزة كلاستر. هشتغل الغرزة اللي بعدها غرزة كلاستر، العمود التاني، العمود التالت، يبقى عندي 7 حلقات على الابرة. اخدهم في حلقة واحدة وارتفع سلسلتين واشتغل عمود بلفتين في نفس المكان. ممكن بالطريقة دي وممكن بالطريقة دي بالشكل ده. هنرجع بقى نكرر من اول السطر الاول، يبقى هي سطور وبنكررها. هنرتفع 1 2 3 4 ونلف الشغل، وعندي هنا فوق غرزة الكلاستر الاتنين هشتغل غرزتين كلاستر. كده اول غرزة، بعد كده 1 2 3 4 وفي نفس المكان غرزة كلاستر. بعد كده عمود لفتين واخدهم في حلقة واحدة. بعد كده الخطوات سهلة وبسيطة، بنكرر نفس الخطوات في السطر الاول ونرجع نكرر السطر التاني والتالت والرابع والخامس والسادس والسابع والثامن، الطول اللي انتي محتاجاه. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين. عندي هنا اخر السطر غرزة الكلاستر. هشتغل بعد كده عمود بلفتين، هسيب غرزة التانية وفي التالتة هشتغل عمود بلفتين بالشكل ده واخدهم في حلقة واحدة. ده كده تكرار للسطر الاول.